السلام عليكم. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وسعادة. ان شاء الله هعمل معاكم كحك اليانسون بمقادير مظبوطة جدا، وطريقة سهلة جدا. اتمنى من كل قلبي ان حضراتكم تجربوا الكحك بنفس المقادير ونفس الطريقة اللي رايحة اعملها دي. اللهم بارك. طالعين بسم الله ما شاء الله. قد ايه نافش وهش وكان في منتهى الجمال. شايفين كمان طريقة السِوَى واللون الموحّد وجميل. بسم الله ما شاء الله، شايفين قد إيه مقرمش كمان وهَش وجميل جدًا. أتمنى تجرّبوا الوصفة بنفس المقادير. يالّا كده نبتدوا مع بعض. معايا بقى الطبق، هانزل فيه بكوبايتين من المَيّة الدافية، هانزل كمان عليهم بكوباية من الزيت، زيت تكون جودته كويسة كده. كمان هانزل بمعلقتين كده هرميين من السكر، هانزل كمان بمعلقة كده من الخميرة الفورية، بعد كده هانزل بربع معلقة صغيرة كده من الملح. هانزل هنا كمان بمعلقتين من اليانسون الصحيح، لو أنتِ عاوزة تطحنيه براحتك أنتِ، أنا هنا ضايفاه كده سليم، هيدّيني الطعم وهيدّيني الريحة، وفي نفس الوقت مش هيسمّر معايا العجينة، لإن المطحون بيخلّي العجينة تسمر معاكِ. رايحة أقلّب بقى المكونات دي كلّها مع بعضيها، أنا متأكدة إن الخميرة نشطة وجميلة. بعد كده بقى هانزل على الخليط ده بكيلو من الدقيق المنخول. بعد كده بقى رايحة أنزل كمان بمعلقة كده من البيكنج باودر على الدقيق، ما فيش أكتر من كده. رايحة أقلّب بقى بالمعلقة لحد الدقيق ما يتشرّب المواد السائلة بالشكل اللي قدّام حضراتكم ده. بعد كده بقى رايحة أعجن بإيديّا، مش هاحتاج كمان أكتر من معلقتين مَيّة بالشكل اللي قدّام حضراتكم ده. المعلقتين دول وعجنت كويس أوي. طبعًا لو عندِك عجّان مش هتاخد معاكِ 5 دقايق، إنّما بتعجني بإيديكِ بتاخد في حدود 10 دقايق لمّا تبقى ناعمة وجميلة بالشكل اللي قدّام حضراتكم ده. العجينة طرية وفي نفس الوقت ماسكة نفسها زي ما أنتم رايحين هتشوفوها كده. شايفين بسم الله ما شاء الله جميلة جدًا. جِبت بقى صينية لإني أنا مش رايحة أسيبها تخمر، لإن الجو حرّر ورايحة أشتغل فيها على طول. يا دوبك كده تخلّصي تقطيع رايحة تلاقي العجينة ارت خمرت كده معاكِ وبقت في منتهى الجمال. هاسيبها كده بس دقيقتين لحد ما أجهّز بقى معايا هنا السمسم وحبّة البركة بالشكل اللي قدّام حضراتكم ده. كمية السمسم طبعًا اللي هتبقى مناسبة على قد العجين، وكمان لو أنتِ حابة تضيفي زي كده حبّة البركة براحتك، حابة تخلّيه سمسم بس براحتك. ضِفت على السمسم وحبّة البركة معلقتين كده من المَيّة علشان خاطر وأنتِ شغّالة ما يتبعترش منِّك. بعد كده بقى رايحة أقطّع العجينة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعًا أسهل بكتير ما تقطّعيها بقى إيه، كِوَر كده، فدي أسرع. طبعًا كل شريط من ده رايحة أقطّعه في حدود 3 أو 4 قطع على حسب طول الشريط. مسكت بقى بتبرّمي كحك عادي خالص ما فيهوش أي افتكاسات يعني ولا حاجة بالشكل اللي قدّام حضراتكم ده. بتحطّيه بقى في السمسم وحبّة البركة، بيطلع معاكِ في منتهى الجمال. بتضغطي ضغطة خفيفة كده على الكحكة بالشكل ده عشان تتأكدي إن ما فيش أي حبّاية رايحة تُقع منِّك. هاعمل كمان واحدة معاكم بالشكل ده، بتبرّميها عادي خالص كده. بعد كده بقى بتحطّيها على الوش كده في السمسم وحبّة البركة، بنفس إيه، الطريقة كده. شايفين بسم الله ما شاء الله، رائع جدًا. كمّلته بقى تقطيع بنفس الطريقة. طبعًا حجم الكحكة زي ما أنتِ عاوزاها بقى كبيرة، صغيّرة، بس الحجم ده طالع معايا في منتهى الجمال. طبعًا وإحنا في الحَر ما تسيبيش الكحكة تخمر كتير معاكِ علشان لو جيتِ تسوّيها خدت خُمر كتير وجيتِ تسوّيها الكحكة هتفتّح منِّك في الفرن. فدايمًا خلّي الوقت مناسب جدًا بالذات في الحَر. في الوقت ده بقى أنا مسخّنة الفرن الغاز العادي، وبعد كده هدّيته وبدأت أدخّل الكحك بتاعي طالع بالشكل الجميل ده. لو أنتِ بقى هتسوّيه في فرن البوتاجاز على درجة حرارة 180، فرن طبعًا مسخّناه مسبقًا، بعد كده بتدخّلي وبتسوّي طبعًا مع المتابعة.
شايفين الجمال بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، ألف هنا وشفا. حبايبي لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك، وسلام عليكم.